حيديه من يديك. واخ، دقيقة، ها مزيان. بخير. لاباس، الحمد لله، وانت؟ والله الا الحمد لله. قولي لي سميتك. كنزة. ها؟ كنزة. كنزه، كنزه، شحال في عمرك؟ 22. 22، كنزه 22 عام، بارك الله. فايت فيك الزواج؟ لا. عمرك ما تزوجتي؟ لا. هكاك. انا تنهضر معاك ما تنشوفش فيك، لا ما خصنيش نشوف فيك، الشرع ما خصنيش نشوف فيك، فهمتي؟ كنزه 22 عام، ساكنة في فين؟ قاط. ساكنة في قطر، في قطر، هاكا. في قطر، واخا. وانت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. اه؟ لا، عمرني تزوجت. هاكا هاكا، عزبه. اه. مزيان. واش تديري في حياتك؟ خدامة. خدامه فاش؟ في اوتيل. اوتيل. اش تديري في l'hôtel؟ Réception ولا؟ اه. مزيان. ولا تزوجتي غتبقاي خدامه ولا تجلسي في دارك؟ على حسب. كيفاش على حساب؟ على حسب الراجل. ما الراجل؟ واش يبغيني نخدم ولا ما نخدم. انت شنو باغا ديري انت من غير راجل؟ انت شنو التطلع ديالك؟ الا تزوجتي غتقابلي راجلك ولادك، ولا بغيتي تبقاي خارجه على برا تخدمي؟ لا، انا باغا نجلس في الدار. هاكاك، مزيان. يعني بغيتي تكوني ربات بيت. اه. مزيان، هادشي مزيان. واخا، كتكمي، كتشربي، مبليه بشي حاجة؟ ما ندير حتى حاجه. لا بكارو ولا شيشة لا؟ لا لا لا، حتى حاجه. مزيان. ما ندير شي حاجه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي. مزيان، تبارك الله عليك. قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ تكون من 30 الفوق. من 30 للفوق، هذيك الفوق اللي بغيت نعرف. ماشي مشكل هكا 28 هكا، المهم يكون شاب بعقلو. 37 maximum، ما يمكنش اكثر من 37. ما بين 28 حتى 37 عام، واخا. وشنو المواصفات اللي باغا في الراجل ديالك؟ شنو هو بالنسبة لك الراجل اللي انتيا زعما تيعجبك وتبغي تكوني معاه؟ كيفاش خصو يكون؟ خصو يكون الصراحة زعما هكا مرتاح ماديا، اهم حاجه، حتى انا مبغاش نخدم. وصافي، يكون عنده دارو، طوموبيلتو، يكون قاد بيا. ضروري الطوموبيل؟ الا ما كانش منفس ما غتكونش عنده الطوموبيل. الا ما كانش خدام مزيان، على حسب، ما عرفت، ماشي مشكل، المهم يكون ولد الناس. ايوا كاين اللي خدام ولكن ما عندوش الطوموبيل، كيمشي في الطاكسي. علاش؟ ما كيعرفش يسوق؟ انا نسوق به. عندك permis؟ عندي permis. وصافي. وشنو هما الشروط ديالك؟ هادو هما الشروط، قلتهم لك. شنو هما؟ هما هادو، يكون قاد بيا وصافي. صافي، ما عندك لا شروط لا والو؟ نسكنو بوحدنا، صافي، هادو هما الشروط. ايوا هضري، تكلمي. نسكنو بوحدنا وصافي. اجي نسولك، الا تزوجتي بهاد ولد الناس واش غتبقاي جالسة واحد 3 سنين انت تاكلي في الفانيد ولا باش ما تولديش؟ لا لا، ماشي مشكل، علاش؟ نولدو. لا، حيت كاين هاد البنات اللي طالعين دابا عاطينا على الفانيد. لا لا لا، ماشي مشكل، نولدو. مع الدقة الاولى؟ على حسب. كيفاش على حسب؟ واش ناوية داخله تزوجي بالنية ولا بقلة النيه؟ لا لا، بالنية، انا دخلت نتزوج بالنية. بالنيه. آه. واخا. بالله. كنزه 22 عام، ساكنة في قطر، ما عمرها ما تزوجات، عزبه، عمرها ما تزوجات، تخدم في l'hôtel، ما كتكمي ما كتشرب، ما عندها حتى شي بليه، وباغا شي راجل ما بين 28 عام و 37 عام، كاين صحيح؟ اه. يلا، شكون اللي عنده ما بين 28 37 سنة يكتب لي مهتم، ولكن يكون خدام على راسو، واجد ناضي، ما تجينيش ناقص فيك شي حاجه، نلقى ناقصه ورقة نردك، ورقة ناقصه غترجع، انا تنقولها لك، تجيني كامل. شكون اللي ناضي هنا؟ ناضي كامل، شكون اللي كامل؟ طلع انت. السلام عليكم. السلام عليكم. انت اخويا تبلوكيتي، تهلا في راسك، الله يشافيك. هادو مساكن تيكونوا مرات، تيكون عندهم ضعف الشخصيه، هادو هما اللي تيشدوهم العيالات اخر ايامهم، تيشدوهم تيحكموهم، تيحيدوا لهم الكارطه ديال البنكه، كيحيدوا لهم السارو ديال الطوموبيل، كيعطيوهم معاه فلوس الحمام. يلا، اللي مهتم بهاد السيدة يكتب لي مهتم. السيدة راه باغا راجل معقول. انا ما كنتفلاش. اه؟ انا ما كنتفلاش، ما عنديش الوقت للتفليه، ما باغاش شي واحد يبقى نهضر معاه، المعقول نيشان. يعني بغيتي نيشان تزوجي؟ اه، ما يتفلاش معايا، فيش اللي يتفلى، ما عنديش الوقت. داك الخيطي بيطي في الزناقي ما كاينش. خرجت. السلام عليكم، السلام عليكم يوسف اخويا، انت تبلوكيتي، تهلا في راسك، تهلا في راسك. داكشي pause café قديم، اطلع ولا كان شي معقول مرحبا، كاين شي تسلقيط سير بلاصة اخرى. السيدة راه باغا تزوج، الا كاين معقول مرحبا. انت حنا كقد ديال الطبال باقي عاد باغا تضحك. السيدة راه باغا تزوج، راه ما باغاش تفلى. الا كنتي باغا تفلى سير تفلى عاد وجي. السلام عليكم، السلام عليكم. اجي تتاش، اجي انيو في الكرم، اجي انيو في ديال بحال ديك الكرمة، الكرمة الوالدة. اجي bloque. اللي طلع وما هضرش ال bloque، انا ما تنهضرش بزاف. شكون اللي مهتم بكنزه 22 سنة في قطر؟ طلع انت اللي مهتم بكنزه في قطر 22 عام، ما عمرها ما تزوجت، باغا شي ولد الناس للزواج. اللي مهتم يطلع، طلع اخويا. الفقيه نطلع علينا هاد القحبه. اجي هبط اخويا. السلام عليكم. الفقيه، السلام عليكم. حط تليفون، حط تليفون. بسم الله. علاش تنقول لكم حيدوا، حاولوا، ولا تنحاول تنوجه النداء السلطات، السلطات ديالنا الله يجازيهم بخير، حاولوا اخوتي تحاربوا شوية البزنازه، راه الفاني خرج على الشباب. دابا مسكين هذا الوليد طلع دابا انا كيبقاو فيا هاد الوليدات والله العظيم تيبقاو فيا، تيدير حبه ديال الفريد في فمو تيبقى يسب ويعير، ما عندك ما دير ليه. قول لي اخويا السلام عليكم. كي داير؟ كلشي مزيان؟ اسميتك؟ سفيان. سفيان ناوي طالع، طالع ناوي، ناوي. كاين شي معقول مرحبا سي الفقيه، انا ما عنديش، ما عندي حتى مشكل. واش انت ناوي؟ ناوي، هو ملي كنلعبوا هنايا. اش ناوي؟ تزوج. واخا سميتك سفيان. سفيان شحال في عمرك؟ غوت غوت ما تنسمعكش. 29 سنة. مزيان، 29 سنة. فين ساكن؟ روتردام في هولندا. روتردام في هولندا. سفيان 29 سنة في روتردام في هولندا. عندك الوراق؟ ما تنسمعكش اصاحبي، هضر بالجد. كاين بلاتي. قول لي فايت فيك الزواج؟ لا، ما عمري تزوج. بلاتي ندير هادي. كتسمعني مع السي الفقيه؟ مزيان. قول لي انت فايت فيك تزوجتي؟ لا، ما عمري. علاش؟ مازال ما كتب الله، مازال ما كاينه شي بنت الناس اللي ما عمرك ما خطبتي، ما عمرك ما درتي شي محاولة؟ لا، ما عمري. ما عمرك بغيتي؟ لا. او ما يمكنش. كنت تصاحبت وتفارقت وتصاحبت وتفارقت، ولكن مازال ما كاينه ديك بنت الناس. عمرك ضحكتي على شي بنت الناس؟ لا، jamais. حنا راه عندنا خواتنا السي الفقيه، عندنا خواتنا ما نقدروش نضحكوا على شي بنت. واخا قول لي انت اش تدير في حياتك؟ انا خدام في الامازون. مزيان. تقريبا شحال كتشد في الشهر؟ ضروري نقول السي الفقيه كاين في ال live. ضروري، هادشي كيتقيد. على حسب، بحال دابا هاد الوقيته هادي كيزوين واحد شوية في la fin الشهر، هاد الوقيته هاد الشهر والشهر الجاي كتوصل 2000، 2100، 2150. مزيان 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 مزيان. مليون ومية، مليون وميتين. مزيان. لا، 2000، 2100، 2200. جوج الملايين. مزيان مزيان. قول لي انت منين اصلك؟ انا من اكادير. اكادير، نازل اكادير، الله يعمرها دار المعقول. اغارس اغارس. الله يحفظك السي الفقيه. قول لي كاين شي اركان هذا العام؟ موجود الخير، بيتي اركان فيك السي الفقيه. الله يكبر بك. واخا قليل الله عطيتو لخويا والله. الله يجازيك بخير، الله يكبر بك. قول لي كتكمي، كتشرب، كتنفع، كتمشي بالياكولا؟ نعم، داير السي الفقيه هاد الساعة. ما كداوي على حتى شي مرض؟ لا لا لا، الحمد لله. ما فيك لا السكر لا كطيح لا والو؟ الحمد لله، الله يجزينا ودي. ما عمرك ما دوزتي الحبس؟ لا لا لا. الصلاة كتصلي؟ ضروري، الحمد لله. يلا هضر مع السيدة، تفضل. السلام اختي، ça va كلشي مزيان؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ مالين الدار؟ الحمد لله ربي يخليك، انت ça va؟ الله يلا بخير احسن، الله ينورك. شنو سميتك؟ كنزه. تعرفينا كنزه. ما واش ساكنة في المغرب ولا ساكنة في اوروبا ولا فين؟ ساكنة في قطر. قطر، مزيان، مشرفين. شحال في عمرك؟ 28. 28، مزيان، الله يطول لك في العمر. واش كديري في 28؟ 22، ايوا مزيان، الله يطول لك في العمر. وشنو كديري في قطر؟ كتقراي ولا خدامه ولا شنو كديري؟ ما سمعتيش النداء؟ قلت لك واش كتقراي تما ولا خدامه ولا شنو كديري؟ ما سمعتيش النداء ديال السي الفقيه؟ لا لا، انا مع الخط طلعني الفقيه، ما سمعتش النداء. ما عرفناش. كون سمعت النداء راه ما سمعت النداء. كون سمعت النداء راه ما نسولكش، كون سمعت النداء ما نسولكش. اول ما كتعوج عليه 22 عام. سمعتيش النداء؟ هضري معاه، راه راجل بركابي. انا كون سمعت السي الفقيني دابا نسولها كاع، ضروري نسول. لا. تعرف عليها. خدامة كيفاش في خدام؟ أوتيل، خدامة في أوتيل. ايوا مزيان، الله يسهل عليك، مزيان. آمين، شكرا. ايوا انا سفيان من اكادير، 29 سنة وخدام في هولندا. المهم هاد الساعة عندك مستقر، دار؟ هاد الساعة مستقر بداري بكلشي الحمد لله، بالطوموبيلتي. كان شي معقول مرحبا. كاري ولا دارك؟ لا لا، انا ما كاينش اختي الشراء، الدار كاينه في المغرب صراحه، الدار عندي في المغرب، اما انا لا، انا الكرا صراحة. المغرب. في اكادير فين؟ في المغرب شاري ولا كاري؟ لا، شاري appartement سي الفقيه. appartement شحال عندك فيها من متر؟ عندي appartement في السلام تكون فيها شي 75 متر. آه، مضيقه شوية. 75 متر. 75 متر. لا، زوينة حيت مفصلة مزيان. انا شريت في ديك البلاصة، ديك الحي الجديد اللي داروا بين الهدى والسلام، فين شريت. هاكا هاكاك هاكا. المهم كاين شي معقول مرحبا. وشنو هما الشروط ديالك تاني؟ ايوا الشروط ديال سي الفقيه تخاف الله وتكون مرضي الوالدين، راه هذاك هو الشيء اللي بغيت. هاد السيد معقول هو. بغيتي ولا ما بغيتيش؟ المعقول هو كلشي. ما عرفت. وخاصك تعرفي السيد راه طالع باغي المعقول. وهي دابا قادرة تجي عندي هنايا ولا شنو غادي؟ انا كنمشي l'Europe déjà. ولكن انت واش بغيتي تجي هنايا ولا شنو غادي؟ ما عنديش مشكل انا فين نسكن. ايوا. ولكن طلع بانت انايا. لي ال situation ديالو ماشي هي هاديك. الله يعرفون. بالنسبة له وداك الشيء. الله يعرفونا والدينا، المراة كتمشي عند الراجل، ماشي الراجل اللي كيمشي عند المراة. اه، وخصك مرتك تخدم؟ لا، انت الا بغيتي تخدمي شي خدمة هنايا ماشي مشكل، ولكن من الاحسن ما تخدميش انا. وانت غتقد بيا؟ ايوا علاش انا تسير بغيت نتزوج؟ يعني ما قالش عليك بغيت نتزوج، كل ما قد ما غاديش نتزوج. انا في اوروبا عادي، الا عندك شي ديبلوم بغيتي تخدمي انتيا مرحبا، ما عندي حتى مشكل، ولكن من الاحسن ما تخدميش. هادشي اللي كاين، شي معقول مرحبا. واش عجبك السيد ولا ما عجبكش؟ حيت الاعجاب هو كلشي، الا ما عجبكش راه ما نقدروش نزيدو لقدام. بغيتيه ما بغيتيش؟ ها؟ لا. علاش ما بغيتيش؟ صراحة هو ظريف ولد الناس، ما نعيب، ما الراجل كاع ما كيتعيب، ولكن داك لا. الصايع. كيتعيب هاد الوقت، وليتو كتعيبوا الراجل. شوف اختي اللي باغيين تزوجوا نتوما. ما عجبنيش ال salaire ديالو. ها؟ ما عجبنيش ال salaire ديالو، شحال كيتخلص ما يكفينيش. شحال خاصك في ال salaire؟ خصو يكون كتر شويه، حيت ال salaire ما غيكفيش. هو كاري و2000 اورو راه حتى حاجة في تما، وعاد كاري، عاد الكرا غالي في روتردام. لا، انا كاين رخيص، ما تديريش راه. الدار اللي غادي تكري فيها، اللي غادي تساكن فيها، هي اللي غادي تسكن فيها مراتك. انا تساليه السيمانة الكوافور عندك، كوافور على حسابي، حمام داك الشيء راه على حسابي، produit داك الشيء كاع، الروايح داك الشيء اللي عجبك راه على حسابي. اش بغيتي مازال؟ بدي شي حاجة اكثر من هادشي؟ بزاف د الحوايج، انا جا شري لي الذهب. ايوا الذهب راه ديك راه ضروري هادي، ولكن انت علاش قلتي لي ال salaire قليل؟ علاش؟ على حساب اش؟ شنو خاصك بحال هاد زعما؟ بان الكرا وداك الشيء راه ما كافيش ولا شي. ولكن انت عرفتي شحال كنخير، عرفتي شحال كنخلص في الكرا؟ ما عرفتيش. سير. عرفتي واش خدامه شي خدمة اخرى من غير هادي؟ دابا انت عاش في ديك 2000 اورو صافي قلتي لها. كتخلص 2000 اورو، 2000 اورو بالنسبة للسكن وداك الشيء راه ما كافياش باش تعيش بها عائلة deux personnes. فاش تزادوا الولاد. ايوا انايا بعدا راه قد بك، انايا قد كون ما قد بك ما غاديش نقولها لك. وتقولتي ما عندكش salaire stable، دابا زايدينك عاد وصلتي ل 2000 اورو. ولكن دابا انت عارفه واش عندي خدمة واحد. بلاتي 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 بلاتي، الله يرضي عليك بلاتي. دابا انا باغي نسول هاد السيده، دابا انت 2 المليون ما كافيكش للشهر ولا؟ وراه حنا في l'Europe، ماشي في المغرب باش تبيني. على بال حنا فين عايشين دابا؟ في افريقيا، راه حنا عايشين في اوروبا. على 2 المليون ما كتبش الكرا. 2 المليون ما كافياكش حتى في الشهر ولا؟ ما حتى حاجه، بحال 2000 درهم. هي شحال خصو يكون يشد في الشهر؟ يكون كتر شويه. شحال تقريبا؟ المهم يكون double ولا triple. تقريبا، وقولي، خصك تعرف تقولي لي. يكون double ولا triple ديال هاد قولي. ال salaire. قولي شحال. 6000 ولا 7000. 6000 ولا 7000، يعني عاد انت تقدري تزوجي بهذا الراجل زعما الا ما كانش كيشد 6000 و 7000 ما يتزوجش، يمشي. تزوج ولكن ماشي بيا. انت طمعان فلوس، ما طمعانش فيا، انا طمعان فلوس. انا خصني الراجل فلوس، وخصني، انا مازال صغيره، مازال خصني يعيشني. ولكن انت دابا انا ما بغيتش، على انت غتموتي بالجوع ولا ما نعيش الحياة اللي بغيتي انت. انا كنسافر، خصني نبقى نسافر. الحوايج اللي بغيتي غنشريهم ليك، الذهب اللي بغيتي غنشريه ليك، فين كاين المشكل؟ اش بغيتي مازال اكثر من هادشي؟ انت بغيتي شي حاجة اخرى؟ الله اعلم. انا عارف الزواج، الراجل يشري المراة يتهلا فيها، يدير لها السيمه ديال الكوافور ديالها، تمشي تنقي راسها، مرة مرة يجيب لها البيسه، هادشي اللي عارف في الزواج. شي حاجة اخرى الله اعلم. علاش عطيني في ايوا الصداق انت اللي كتشرطي ماشي انا. لا، انا بغيت نعرف انت شحال كتعطي في الصداق. لا، انت اللي كتقولي، المراة اللي كتقول ماشي الراجل. سير في قيادة، ما بغاتش تزوج، سير في قيادة كتفل. علاش كنتفلى انا؟ ولا حتى كنهضر من نيتي. ايوا كلشي باين، سير في قيادة راه سمع كلشي. واش ما محقاش نقول شنو هما الشروط باش ما نتعايبوش من بعد، يكونوا واضحين من الاول. ولكن الشروط اللي قلتي انت ما مشيت حتى لهيه. علاش؟ من حقي نعيش عيشه كريمة. ولكن انا ما غاديش نعيش انا خدامه دابا بوحدي وكنسافر من شهرين لشهرين نقدر. بلاتي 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 بلاتي، نسولك نسول هاد السؤال. انت دابا انت اللي تتشرطي على الراجل واحد المبلغ معين ديال الفلوس، انت شحال كتصرفي على راسك في الشهر؟ الحمد لله كنصرف. شحال تقريبا؟ انا بنت بوحدي. قلت لك شحال كتصرفي؟ كنصرف ال salaire ديالي كامل. شحال كتشدي في ال salaire؟ نقولها بالريال القطري حتى كتخرج. لا، قولها لي بالاورو، ما تنفهمش الريال. تقريبا 1250 اورو، 1300. 1300 اورو كتصرفيها كاملة على راسك كاملة؟ انا ال salaire ديالي كنخسرو غير على راسي، غير ب les produits ديالي على راسي. مثلا اش كديري بيه تقريبا؟ اش كديري بيه؟ كنخرج كنشري الذهب، كنشري الحوايج، كنشري les produits، كنشري ميك اب، كنشري كاع اللي خصني. انا انت الذهب خصك تشري كل شهر ولا؟ انا كيعجبني الذهب، ما عندي ما ندير، ديال البلية ديالي. يعني كل شهر كتشري الذهب تقريبا. انا كيجيني اكتئاب فاش ما كنشريش الذهب. هاكا. ايوا قول لي يا خويا، السيدة راه فهمتي يعني انا سير في قيمة ساليه نعيشها لي، ولكن انا اللي كنعرف، انا قلت ليها السيمانة ديال الكوافور، حوايج، الذهب. دابا ما كاينش مرة مرة سير في قيمة، مرة مرة راك عارف، مرة مرة ذهب. اما داكشي الاخر على حسابي راه ديما حويجات، راه مرة في 15. صافي مسكين هذا هو الماكياج ديالها، الروايح ديالها، الريحة سير في قيمة، الريحة كتشري كل نهار. هذا راه شري هاد القريعه، هاد ربعه الانواع ديال الروايح يضربوا معاك شهر ولا شهرين. سير ثاني. صافي صافي السي فقيه عجبني، بقى مسكين شاد فيه. هذا هو الراجل، ما تقلقش، انا خصني الراجل يكون صابور. صافي انا جربت. بغيتي؟ ولكن انت غتشري الذهب كل شهر؟ لا. كل شهر بزاف سير فقيه ذهب كل شهر. ماشي مشكل. شحال من مرة تقدر تشري الذهب في العام؟ حسب ملي عارف الخطوبة والزواج وداك الشيء راه ضروري كيكون واحد. واخا ماشي مشكل. انت المراة ديالك تبغي تخدم ولا تجلس في الدار؟ انا ما تبغيش تخدم، تريح في الدار، ولكن هي الا عندها شي ديبلوم ولا شي خدمة زوينة تخدم فيها ما عندي حتى مشكل الا بغات هي، ولكن انا من الاحسن تريح في الدار. وبالنسبة للزيف غتبغي ديرها الزيف ولا ماشي مشكل؟ الزيف ماشي هو سير فقيه، راك عارف اوروبا يعني الاغلبية مدارس الزيف، تخاف دابا اللي كيدير الزيف، ما دوك ما يديرش الزيف كنخاف منه. انا ما نقول سير فقيه في الزيف. وانت ناوية ديري الزيف ولا تلقيه هكا؟ انا المعقول سير فقيه، يكون المعقول ما يكونش تفليل. اجاوبي. انا الصراحة كنت باغي الراجل هو يقول لي ديري الزيف، هذا ما بغانيش ندير الزيف. سير فقيه والله شتي هادي، والله الا كتفلى قسما بالله. والله ما كنتفلى وكنحلف. والله الا كتفلى يا اخي، ما انا حاسس بك بعدا ما بغايش معاك. والله ما كنتفلى، كنحلف بالله حرام عليك. علاش علاش تهمتي؟ علاش؟ ماشي تهمتي. وفي الاول قالت لك لا، بعد ثاني قالت لك اييه. كنت كنختبر الصبر ديالو، شفتو انسان صابور. شوف اسمعني، انا في اي واحد كيطلع عندي هنا شي ما كنبغي كلام. شوف بلاتي بلاتي بلاتي، اي واحد كيطلع عندي هنا في البرنامج ما كنبغي حتى شي واحد يتهم الاخر، لا انت تهمها لا هي تهمك. ولكن ما تهمتنيش سيف، انا شنو قلت؟ لا تهمتيها، قلتي لا ما باغاش. لا ما بغاتش، قلت لك ما بغاتش المعقول. لا ما تقولش هاد الهضرة، حتى هي ما قالتلكش انت ما باغيش المعقول، انت ما تقولش هاد الهضرة، حيت ما غتدخلش انت في النية ديالها وهي ما تدخلش في النية ديالك. هي من حقها باغا تعيش مزيان، وانت من حقك تعيش كيف ما انت قادر تستطيع تعيش، هادشي اللي كاين. انا سير فقيه داكشي اللي قاد عليها، هذا الشيء اللي كاين، ما كنكذبش. كان شي حاجة مرحبا، ما عنديش مع التفليات، غراسه غراسه. قولي لي شحال طالبه في الصداق؟ 10 المليون. 10 ديال المليون جزائرية. انا bien صافي. نتزوج. نتزوج جونيفر لوبيز. مغربية سير فقيه. سير فقيه واش. راه ما زوطي غتعاود تصيفط شي بطاطا. راه خليك خويا زوين، خليك زوين، خليك زوين. قول لي قابل 10 المليون في الصداق. انا كلام معقول سير فقيه، ما عندي حتى مشكل والله. قول والله العظيم انت قابل. والله الا قابل، يا خصها تكون نيتها صالحه ويكون معقول، ما عندي حتى مشكل. اها انت والله. نيتك مزيانه. ها هو السيد قال لك يعطيك 10 المليون. الله يسر الامور. صافي. انا قلت انا معقول سير فقيه، كان المعقول هو بلاتي ندير واحد التصويت ديال الجمهور. قولوا لي اللي قال هذا الزواج غيمشي بعيد يصوت في الابتسامه. ظريف وجد راسك. اللي قال ما غيصدقش يبكي. واحد، جوج، ثلاثه. بغي كلشي يصوت. بسم الله. واش تبدلي الراجل؟ خاصك تبدلي الراجل السي فقيه، كلشي كيبكي. ويلي ويلي ويلي، لا شوف، ويلي 7000 كيبكي. ويلي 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 ويلي، لا شوف. سميتك تايا؟ سفيان. سفيان، نسولك بكل صراحة وتجاوبني بصراحه. سير سولني، مرحبا. هاد السيدة ارتحيتي ليها ولا لا؟ كيف قالت سير فقيه، في الاول كنت ارتحت ليها، ولكن ملي قالت الذهب ما الذهب هي ملي قالت في الاول هي قالت ثاني لا، اللي قالت هي ما صراحة والله ما كذبش. انا باغي المعقول سير فقيه، ما غاديش تفليها. السيد ما بقاش بغاك. يسر ليه. كلمة فيها وحده ما فيهاش جوج، فهمت؟ هي حكم عليك ما بقاتش لا. باغا. لا كحلة بيضاء بيضاء، فهمتي ما. بلاتي غندير التصويت ديال الجمهور. اللي بغى الدريه تبقى يصوت في الابتسامه، اللي بغى الدري يبقى يصوت في البكا. صافي، بغا هو يبقى، ما حملني تا واحد. يا ويلي يا ويلي، هذه فيك شي دعوه انتيا. واش تا السي فقيه على هادشي خصك تخليه، خصك تلقى للراجل فيا شي دعوه. وراه l'ex ديالي من روتردام وسمح فيا السي فقيه، خصني نلقى راجل واحد اخر. L'ex ديالك من روتردام؟ وسالينا الخطوبة وسالينا، يعني هذا راه ما ميسترش ليا. ودرتي معاه شي حاجة ولا؟ غير خطوبه، غير معارفه. ما تلاقيتيش معاه؟ انا معقوله. ايوا غنقول لك واخا. أنا عرفتي؟ إيه. بلاتي غندير واحد القضية زوينة ما عمري ما درتها، غنديرها اليوم. الله يسهل. هو غادي نديروا الخاطر لهم بجوج باش ما نجرحوا حتى شي واحد. اللي بغى كنزه يقول لي بغيت كنزه، واللي بغى سميتك سا؟ سفيان. واللي بغات سفيان تقول لي بغيت سفيان. سفيان ديني في الكاميو. يلا اللي بغات سفيان تقول لي بغيت سفيان، واللي بغى كنزه يقول لي كنزه. يلا خويا الظريف، النوبة دابا. طلع عليا خويا، طلع عليا. اللي بغات سفيان تقول لي سفيان. البنات غيقولوا سفيان. انا بالي الدراري تا هما كيقولوا سفيان. باغي سفيان. هكا ودي لاباس. طلع انت. اللي بغات سفيان تقول لي سفيان. ها هي قالت لي سفيان. انت اجينا تحط في التلفازه. غنطفيها. ميليسا ديري فتحي الميكرو ولا نبلوكيك. الو، قول لي السيدة اللي باغا تزوج بها شحال خص يكون في عمرها تقريبا ما بين وبين؟ كل من 24 حتى 28. ما بين 24 حتى 28. وبالنسبة لك الا كانت فايت فيها الزواج؟ ماشي مشكل. ولا كان عندها الولاد؟ لا، الولاد لا. ولا كانت في المغرب تقدر تطلعها؟ نجيبها، علاش. يلا شكون اللي مهتمة بسفيان تكتب لي انا. طلع انت. اللي مهتمة بسفيان تقول لي انا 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 انا. يلا بسم الله نشوفوا les commentaires. لاتي انا نشوفوا les commentaires. طلع انت.